بيكم. اليوم سويت خبيزات، يعني هو خبز عروق، ها شوفوا، بس شنو خلطة ثانية. حطيت الملفوف وحطيت اليزر وحطيت البصل، حطيت عروق البصل الخضرة فيه وكثرت البصل، وطبعا عينته بهالعينة هذه شنو بالشوفان. الطحين شوي حطيته سلاح يسند يعني العجينة، وحطيت قفشتين نشا، حطيت معاهم الماجي والملح طبعا لازم يكون، وبهاراتكم، بهارات مخلوطة، فلفل أسود، إذا تحبون الفلفل الحار تحطونه. تنصب كذي، يا تنصب عشوائي ولا تسوونها تقرصونها قراص قراص. وهذا خبز العروق بالشوفان، شوفوا حالاته، يعني شيء مو طبيعي. ناخذ لنا واحدة ونغمس، ويلا على الغرمشة. لذيذة، سهمكم العافية والله.